يوصلك شوية هواء. الحمد لله. نديرها في ال deux. دير. على بالك باللي انا ملي يطلع لي استهدى للراس ما نعرفش اش ندير. ها عبالك ينجم يدير كارثة، وكارثة تاعه اكثر من الزلزلة. شتا سي بلاحه، شكل العين كي ولت لك، وجهك راه احمر كي الحبة تاع التفاح. زيد السي الهواري زيد. حصلت لي مليحة، انا جيتك جاه وهاد الناس ما عرفوش غلطوا، وكم مسامح كريم. او يغلطوا كاع هكا ولا ها ما يلعبوش برواحهم. اسمح لي السي الهواري، انا اليوم راني repos، خاطر اخرى والله ماني طالقهم. سي بلاحه، هاو ما كاش اللي زعق مع خوه. انا كنت نقصر معاك برك اخويا، ما قلت لكش دي الحشيش وحده، انا قلت لك دي الحشيش مع البوزلوف، وراني داير واحد ال cadeau لخويا. شنو نقول لك، غير اسكت، راني داير لك 3 كيلو تاع مرقاز و2 كيلو تاع كفته. اروح نقول لك ماشي congelé، والله الا fort وبالزور. سي بلاحه شوف، ها رمي عينك يخلطوا بيناتنا. انت حبيبي، انت ممو العين تاعي، سمعت ولا؟ من اليوم ان شاء الله الكريدي تاعك غادي نباسيه بالقومه، سمعت؟ وراني داير لك واحد الورقة بيضة جديدة تدي من اليوم حتى راس الشهر باطل من عندي انا gratuit. هاو كيف بلاحه شد. هذا مكان؟ هذه غير البركة وتحميمه، راني زايدك من عندي. شوف حليب البن كليلة عام abonné، وداير لك بونيس نتاع رايب. بصح ما يزيدوش يغلطوا خطا اخرى. زيد روح يا بن عوده، زيد روح. اسمح لي بلاحه، نديرها في ال trois ولا في ال quatre ولا في ال cinq؟ ديرها في ال cinq. زيد روح يا بن عوده، زيد روح. سي بلاحه راني داير لك واحد ال cadeau، اصحاب الصرعه راهم داخلين دروك. هيا بسم الله تقدموا. جلالي يا سيدي توحشتك. هاكا هاكا يا الجلالي تخليني نتوحشك. على بالك السجنه بلا بيك يا الجلالي تجيني خاوية. هي الغزال هي مول العين. شاك دير عمي بوضو؟ يا ودي راني ندير في هذا البنو هذا. على بالك قال لك هذا يقلع العين، ومع الشيباني تاعك ولات له العين، واحد راه خايف على روحه. انا تبان لي دير كاع تاع طيارة وما تسلكش. يا ودي انا كنت باغي نجيب تاع تركتور، هاودي غير الجهد ما عنديش. جلالي الشيباني تاعك ما راش حاقد عليا؟ لا ماش حاقد عليك، لا لا. ايوا سبحان الله، لا ماش حاقد عليك. شو ولا راه يكره زوج صوالح. شتاهم؟ كان الدرس وانتايا. علاش الجلالي علاه؟ انا فيا la tension الجلالي علاه؟ علاه علاش درت له الجلالي؟ شوف انت شا درت له؟ درت له كشفه وكشفه كبيرة، عارض الناس وكل شيء ويقارع لي باش انا نشري له بهذيك 500 اللحم حتى عشاو متعشين بالطعام واللبن. يا ودي الجلالي علاه دير كيما هكا؟ هل ما تفهماش؟ يا ودي انا مطيتك ديك 500، من بعد رحت للدار خالتك الضاويه كاكتني، قالت لي عيب وعار عليك يا ابو ضو، الجلالي كابر في السجن عندنا كي ولدنا تعطي له 500,000، قالت لي normalement تعطيه مليون. انا قعدت نبانسي نبانسي نبانسي، قلت نزيدك 200 من عندي. ايوا وشوف لي l'assurance ظالم ومظلوم. تسعفني ندير لك affaire مليحة، زيد 300 وندير لك tout risque عام. يا سيدي الله يربح، الله يربح يا سيدي، الله يربح، الله يربح، الله يربح يا سيدي. انا نروح نخدم. وتخدم وتخدم، ما تخدم ما دير والو الجلالي. روح ريح في الدار وخدم لي الطريق، وروح معايا نعطيك جوج دجاجات تديهم للشيباني ونعطيك ديك 1.5 مليون. هيا ولدي، ربي يحفظك. صحيح ولدي، هيا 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 الجلالي هيا. واش يا رابح خويا طولت عليا؟ واش هي؟ عييت يا عمي جلول. واش اللي عييت؟ نفرش لك تقيل والله. اهدر، واش كاين؟ اعطيني كازوزه نشربها، عطشت يا عمي جلول. يا سرا ماشي ندير لك السيروم خير، يا يقول لي واش قال لك ومن بعد روح شرب الماء. شوف يا عمي جلول، قال لي اللوبيا تاعك ماشي مليحة، قال لي صابحه مالحة ومسوسه، قال لي الكلبة تاعي ما ياكلهاش. عرفتها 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 عرفتها، راك sûr هذا واش قال لك؟ شوف يا عمي جلول، قال لي عس على روحك وعس على الحانوت تاعك، خاطر راح يضربك ب les armes. باش يضربني؟ les armes. يا بابا. لازير تاعو الحقه وبيبانا. شوف اسمع، تبعني مليح واش راح نقول لك. ها روح دير لي 40 مطرق شوا. 40؟ لا دير 30، ودير 4 ستاكات، وكثر الفريت، البيض، السلطة، المايونيز، دير لي plat قد الدنيا. نروح نصوفي روحي نديه له ونقول له حقا حقا ربح وغلط. تحصل فيها عمي جلول، حبيت تطفيني ولا والو؟ لا لا ما يطفيكش، يضربك ب les armes. روح اجري. les armes. ايه صح عمي جلول. بوضة وبوضة وبوضة. اروحوا هنا. اسمعي، اش راكم ديروا هنا؟ انا نكتبو. حاولي تكتبي عندي، ليه ما تكتبيش في الماريو في داركم؟ ها قولي علاه. عمي بابا ما يبغيش. باباك ما يبغيش وانا نبغي. اي خرجي عليا، عفطوا عليا والله لا غاية. يا سيدي يا سيدي، يا الله يا الله. كاش خير كيما هكا يا سيدي؟ الانسان كيشوف بنته مع مرته مجمعين متفاهمين، هذه هي البركة يا سيدي، هذا هو الخير. سعودة هاكي بنتي جبتك الشوكولا هذيك تاع اللوز اللي تبغيها. ضاويه شاكي دارت لنا الغدا؟ حوجي هم كاكيشو. سعودة هاكي ديها معاك توتي تقري باش تكاسي بيها la croûte. روحي غسلي يدك وروحي تفطري معنا. شو بويا قلت لك داك العام اللي ما شقاه عام ما ناكلش ماكله الضاويه. سعودة شت مزية مزية اللي راك هنا وصبحت بودنيك، ها راهي باغية تاكلني هادي. انا غير نتايا اللي راك جايني في الوسط، وما كومشي انت نحكمها نغسلها غسيل الكرش. ها يا باغي نسقسيك فهميني، هادي مسعوده ولا لويزا؟ ها الزريعه تاعها خلتها لي هنايا وراني حاصله فيها هنايا. ويا خيب ويا خيب ويا خيب ويا خيب، انا كاع ما نهناش ما نهناش الضاويه ما نهناش. الضاويه اللي تهدني شوية، على بالك هادي سريعة كيما داك الرفاق هما يريقلوها. يقتني انت سايسي سايسي يا الضاويه. شا سايسه بوده وشا سايس القنطرة يا حكمتني، الحلاقم خرجوني منها مرة مرة ما بغاش تتسقم. ها ربي ربي حالتي اللي عندها العزبات في الدار، يا ربي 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 ما بقاش العيشة. في السجن ما هنيت، في البحر ما هنيت، في القمر ما هنيت. يا نغدي عندك الجلالي الخاين ولاد العيشة، ها كولوني كولوني. ها ربي ربي ما تنرفيش روحك. ما ديرش الشوكولاتة والله ما تاكلوها. سي بلاحه لاباس؟ ربي جابك يا البرناوي. علاه واش كاين؟ واش كاين ياه؟ راك تلعب بروحك. انا ديرني ضحك في ال village. انا طيح لي من قيمتي. انا وانت على بليز انا وياك ما نخدموش خدمة واحدة. انا راني عشاب وانت راك فوتوغراف، انت شغل رادار تخدم بالفلاش. انت ماشي كيف كيف خدمتنا. فوتوغراف سما راك تخرب فيا هنايا. اسمع غادي نقول لك واحد الكلمة. واش حبيت واش كاين؟ شوف البرناوي اللي يخرب فيه بلحه ما يلقى راحة. اي الله يعاونك. استنى نفهمك، ما تزعفش ما تزعفش، فهمني واش كاين. ما فهمتنيش. كيف نفهمك؟ انت اللي بهدلتني هنا قدام العديان، ها خربت لي في عيني يا صاحبي، خربت لي في عيني. حانوتي هذا هو صاحبي حانوتي. شوفها بلاحه، واش رايك لو كان انا وياك نخدمو كيف كيف؟ ها نديرو فيها marché. Marché؟ راك تزعق ولا مالك؟ marché تاع البطاطا والبصل حابك ما تشكل. حنا تاع بطاطا وبصل. شوف انت تخدم بعيدك تريب وانا نداوي، انت تقرض وانا نتجبر، واش رايك؟ اش راك تقول يا البرناوي؟ يسمى راك تسمعني هنا، يعني انا راني نعين صحة، عش روحك هاد السيمانة والله ماني طالقك انا. هذه لا هذه لا، ما تسعفش هاد السيمانة نعرضك عندي ونتفاهموا. هاد الكلمة ما تعاودهاش، ما كان لا عرضه لا والو، هاد العرضة اللي تحبس ال registre الله ينعل بوها عرضه. احرز روحك، انا نقول لك احرز روحك. استنى اسمعني برك. خالتي كيف داير ولدي؟ l'affaire راه هنا عمي. السلام عليكم عمي محمد. يا درا وليدي كاش خدمة ولا؟ والو الخدمة الناشفه. هلا روزي. واش هذا؟ هذه راهي ناقصه، هذه شحال ندير؟ ما عجبتكش؟ وهذه هذه تجيبها لي دروك نشمها انا؟ نديرها انا وين؟ الله زار اخويا الله زار، تا كي دار لي مليحة، تا وين عطاني ولا في les jeunes. زيد بزيادة قالوا لي راك تجري وراك دير سرعة، واه من 75 ما كانش لا فوق لا تحت. هيا سمحوا لي انا نروح. اروح اقعد كول خليه يروح، بغا يروح خليه يروح، سبحان الله. يا روح ولدي روح. صح ياكل. لا انا بروح زينب باين دايرت لي العشاء. السلام عليكم، انا شبعان. السلام عليكم. هيا هاك ولدي هاك. ربي يحفظك عمي جاي وربي يسترك ان شاء الله. شوف كل شيبانيه توجد لي زلافه لعمك بلاحه. ما كانش كاع مشكل، تكل عليا ولا ربي ان شاء الله. هاي يا بن عمي وكيك علاوي يبغي الهضرة والجمايع. جلالي روح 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 ربي يحفظك. جلالي راني جاي. هروح اصاحبي هروح، علاه دير كيما هكا علاه. بن عمي وين كنت غاتر؟ وين؟ كنت نقدر في واحد الدجاجة لهذاك ولد الياقوت، ذاك اليتيم. ماله شبغى؟ قال لك عندهم معروف وما عندهمش وكل شيء، عطيتها لهم في سبيل الله. ايوا الحمد لله. ونقول لك حاجة جات في بلاصتها. هو قبيلة كنت تحت الكرمة ضربتني شاشة راسي طير لي عايش. شوف. اوه سلامات. تحويطه. معليش. هي معليش. قول يا الجلالي. واه يا هضره الشيباني تاعك، يا هضره هذيك الامانة اللي عطيتها له، اش قال لك عليا؟ فرح ما تامنش، راه يبغي زوج صوالح دروك انت والدراهم. الحمد لله سيدنا، الحمد لله الحمد لله. عمي بوضو على بالك باللي زدت 200,000. هيا مليحة الجلالي. هو على بالك لو كانت صرا حاجة في السجنه، هو حتى انت راك في ال risque الجلالي. كان حاجة على بالك الدجاج كملت له الماكلة، يشوفوا كيفاش نديروا. ايوا بن عمي عندك بن عمي les impôts. زوج دجاجات خرجونا les impôts. يا ودي لويزا بنتي هادي راك تهم les impôts. اسكت. صح. الو ها خيري انا بنتي، وكي توحش بنتي. تعرف بويا القلوب عند بعضها، حتى انا توحشتك وغادي نقول جمال يجيبني لعندك. لا لويزا، لويزا ما عندك وين تجي، انا بروحي مانيش نروح للدار. شوفي يا بنتي ان شاء الله هاد الايامات غادي ندير لك عرضه مشخشخه، نعرضك انتي ومولا خيمتك واختك ومولا خيمتها ان شاء الله. ان شاء الله. وعلى العرض ابويا عيط لك، تعرف جمال عرض عمه وقال لي خصك غير ديري له الطعام، وانا تعرفني بويا القدار بيني وبين الطعام. يا بنتي سهلة. هاو تاني انت كي كنتي عندي في الدار بنتي لو كان تعلمتي. بويا ماشي وقت هاد الهضرة، راني رافده ورقة وستيلو عطيني la recette تاع الطعام. حاجة هاني نهضر مع الشيره. شنو نوكل الدجاج؟ شوفي يا بنتي ديري قصعه وديري الطعام شمخيه. مالك؟ الماكلة تاع الدجاج. الطعام ودق لها الخبز اليابس ودي له النزاله والملح. واه بنتي واه سمعي، وفوريه تفويره ولا زوج، ولا بغيتي تزيدي وحده من عندك كادو وزيدي ثلاثة. صاي هذا ما دير. لا الخماره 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 كتر الخماره الخماره. صايب بويا كونك هاني، غادي la recette كيما عطيتها لي نديرها هكا يترحموا على بوضو. حتى راني نجي نشوفك. بن عمي تلفت لي رايي، نهضر مع بنتي ولا نهضر معاك ما فهمتش انا كاع. قلت لك الدجاج ما عندهاش الماكلة نصومهم، الى مرضوا والله ماتوا انا خاطيني. ذهب عليا غادي، روح ذهب عليا، ذهب عليا. باغي تولي لي خدمتي، الى مرضوا يمرضوا منك، انت لك مركب لهم الحلوة، la tension، الشقيقة، الروماتيز، لازم. الحمد لله يا ربي، والله العظيم الا من صليت دوك الركعات الا راني نحس بواحد الراحة تامة. وين كنت هايم اليوم؟ وين كنت هايم؟ يا ودي اليوم نهار مبروك. تعرفي ياش رقصت، ياش برحت، ياش صدقت، اليوم الحانوت خويته، ما خليت كفته، ما خليت مرقز، حتى المصروف تاع السيمانة راح. على غير الخير شكاين. بلا حولت له العين. وانت وين وليت تتامن بالعين؟ وانت وليت نامن بالعين؟ نامن بالعين انا يومين وانا مبلع على جله. يا حي السليم على داك الحانوت، زوج بالشيشات قاعدين يلعبوا. اسمعي ما تنرفينيش، ها غادي نعرضه ندير له عشاء هنايا كلشي صوتي. خوفتني انا، ما نامن حتى بواحد، نامن غير بربي سبحانه. الهي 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 في العشاء تاعك الهي، الله يرحم بوك، ديري لنا عشاء مسقم الليلة. حتفرج الماتش، روح 5 دقايق ويبدا. بودو بودو بودو. عمي بشير انا نخليك حشيه نجي عندك ان شاء الله. الله يسهل ولدي البارودي. جلالي جلالي، وين راك صاحبي؟ راك محمل اليوم في بالك داير l'affaire. عمي بودو خلصني بيتهلا في والديا. خلصك عمي بودو ولا خلصت روحك؟ كي خلصت روحي تسمى انا خاين، راك تقول لي بلي انت خاين. لا حاشا جلالي، وجلالي خاين؟ ها صح، انا كي المسطره، ومسطره تاع حديد ماشي تاع بلاستيك. شاو على خاطر الانسان كي يتشومر نقول لك تادي ماشي انا ندي. على بالي صاحبي انا ما قلت والو، بصح راك مقلش روحك اليوم، pâtisserie وكل شيء، في بالي بيت خطب وما قلتليش. فتشني فتشني باقي غير تفتشني وصاي، قاعد تسكر عليا تشوف لي في البورسات وكل شيء. بوليسي تايا؟ انا كنت بالك بيت دير l'affaire ولا وبدلتني. اسمع مانيش داير معاك contrat، انا نخدم مع الناس كاع. بصح راك تزكي جلالي خويا، راك منرفي. تخلص على صاحبي قهوة ونهضروا. قهوة وحدها؟ زيدك معاها حبه ميفي. بارودي تا ناس ملاح، خاطر تخسرها بصح مع التالية تسقمها. الله يحفظك. فطور الدار نحطوهم والقهوة directe. تبغي نعاونك جلالي؟ نعاونك. لا لا يحفظك. الله يحفظك. هيا بسم الله. السلام عليكم. السلام. ça va بويا؟ ماكش تخدم؟ لا الخدمة ميته، والو دورو ما صورتهاش. كلوا بصحتكم كلوا، ها نهود. عمي مش والو؟ لا اشتكي عدا مولا ريت مشي عوج، راه مايل على جهة. بالك من اللوطو ولا السوقان؟ لا مش من السوقان هذيك. ديك راه عريان من الشرق. السلعة اللي راه يجيبها راه يديرها على جهة وراه يتميلها على جهة. ماني فاهم والو. صح هو واش تيخدم؟ Clandestin. ايه clandestin عندها كواغط؟ لا. تما راه يخدم au noir. ايه ايوا تما السلعة ثانية تدخل au noir. اما لا راه ياكل خيانة ولا كيف؟ ها روح دير النية في ولاد اليوم. زينب راك ساجيه يغلق l'énergie اودي ال matériel ابرد صورني الرادار بصح ال barrage هربت لحد 4 ايام ما قدموا والو direct. لا عاونك من بعد نطلع فوقها باش ما يقدموا والو. علاه يقول لك اللي يعيب يلحق. فكرني ببويا والضاويه ملي كانت شكاره تدخل تخرج. يا ربي سمح لنا يا ربي. اوه على بالكم الشوفلار هذا شفته قاعد في قلبي، قلت نجي ناكل. روح عيط لزينب تاكل معنا. لا زينب ما تبغيش شوفلار. ولا هي تحشم كي تاكل معنا؟ لا لا والله جبت هذا في الخير. صح. النية، دير النية. Oui اللي ما يديرش النية كاع ما يربحش. النية والحيلة ما يتلاقاوش. Jamais. هاي علم هذه بالعودة. شوف تدخل الذهب بيدك. Oui والله ماك رابح. شاب يودا النية هي كلشي. مالي زوج مرميطات في دار وحدة. شا ما فهمتش بياش مرميطات هذا، ما فهمتش. وثرنت انا مربي حنش في داري. هذه ماشي هضرتك عمي هذه، شو هذا؟ انا نقول لك كان ما ديري في قوالب. انا شوف بويا قسما بالله والله منا ما تفوتنيش، والله حاجة ما تفوتنيش من غيركم. هاي رقاكم مش حاجة. هيا عجم صعب والحشمه. شنو نقول لك يا عمي؟ ياك انا صبرت بصح ربي جازاني، طحت في مرة كل صباح بصنعه، لا من طرافه لا من الماكلة، ماكله يا عمي كل يوم عندي plat جديد. غادي تضربك بالطعيمه يا عمي، غادي تتفكر المرحومة الله يرحمها في ديك الرقده. ما تقوليش كيما اللي كانت ديرها في طيمه الله يرحمها. الله يرحمها الله يرحمها. داك الطعام اللي كانت ديرة الله يرحمها مسكينه الله يرحمها. لا علينا عمي، شوف غادي هذا الطعام شت سيده رزقي تعقل عليها. واه. ديك البنه هذيك اللي كديرها هذه، يا هذه غادي تلفها الحاج. الله يبارك الله يبارك. هذه لويزا. لويزا لويزا الله يبارك بالله يبارك. كتشوف غير صبر. هاني جيت. وها ولا الطعام تاع عمي. حمر وجهك يا بنتي. من 6 تاع الصباح وانا واقفة عليه، واذا الناس تعاوده زوج خطرات انا على جالك عمي عاودته 4 خطرات. غادي غير يوصل هنا يدوب كي الدهان. اضرب عمي الطعام اضرب. صدرك حمر وجهك يا بنتي. بسم الله. هذا طعام هذا يا عمي، روح انا ندير لك الطعام راك معروض. ها طعام هذا راه مدق شوينكم. شوف من اليوم ما تعاودش تعيط لي تقول لي روح تاكل الطعام، من اليوم ما نعاودش نجي عندكم. السيدة رزقي.